السلام عليكم. مرحبا بكم معايا في فيديو جديدة وحصة جديدة إن شاء الله. اليوم غادي نشوفوا التتمة اللي هي الصفحة 115. 115 15 هي 15، 100 هي 100. 115 دائما من الكتاب ديال ميز ابرونتيساج اون فرونسي ديال السنة الثالثة 3 اني لونسينيومون بريمير. دونك ان شاء الله نتمنى تكونوا واصلين هنايا، ما كنتش تعطلت عليكم. وان شاء الله من بعد هذا الفيديو غادي نشوفوا الصفحه اللي من بعدها 116 ديال اصلا لا بارتي الثانيه ديال هذا التكست. هذه نبداو على بركه الله. مستعدين؟ يلا. دونك عندنا je lis et j'écris. Écris deux phrases pour répondre à la question. Que fait le tailleur? Donc écris deux phrases يعني سنكتب جملتين. pour répondre هي للإجابة على la question. ها هي la question. que fait le tailleur يعني ماذا يفعل الخياط؟ ماذا يفعل؟ دونك عندنا هنايا زوج تاع لي فراز كلهم بادين بلو تايور. بطبيعة الحال ما تجيبوها من راسنا وإنما من لو تكست. في لو تكست هنايا كاينين دي فراز اللي غادي يعاونونا. مثلا نجيو هنا نقولوا avec un mètre. Voilà. Le tailleur prend les mesures du client. من بين الأعمال اللي كيدير، من بين الحوايج اللي كيدير لو تايور. مثلا le tailleur prend les mesures du client. أو لا نقولوا le tailleur dessine le patron et étudie le modèle. أو نقدروا نقولوا le tailleur réalise avec agilité la coupe de tissu. ولا نقدروا نقولوا le tailleur coud les vêtements. صافي. انا بغيت نقول لكم انه مثلا حتى هاد لي فراز اللي غنكتب راه ما جبتهمش من راسي، مثلا اللي ما عرفش بلا ما يبقاش فيه الحال، راه جبدهم غير من هنا للتكست. شنو يعني؟ شنو هما الامور اللي كيدير من بين الاشياء اللي تيدير لو تايور ملي كيخيط؟ اشنو تيدير؟ داكشي اش قلت لكم. مثلا نقدروا نقولوا بحال هادي لو تايور برون لي ميزور دو كليون يعني اولا يقيس، يعني انه الخياط يقيس، كياخذ العبار، يقيس او لا ياخذ مقاسات الزبون. او لا il dessine le patron. او لا il réalise avec agilité la coupe du tissu. مفهوم؟ دونك من بين لي فراز مثلا اللي اختاريت لكم انايا هاد الزوج. لو تايور prend les mesures du client. Le tailleur dessine le patron. Donc le tailleur prend les mesures du client. Le tailleur dessine le patron. نمشيو l'autre question. Relis le début et la fin des phrases. Relis le début et la fin des phrases. يعني سنربط البداية بنهاية الجملة، يعني كل جملة كاينة هنايا البداية راه كاينة النهاية ديالها هنا. Le tailleur commence par. Ensuite, il réalise. Enfin, il passe à. L'autre côté فيها la coupe de tissu, la couture de vêtements, prendre les mesures du client. يلا. لو تايور كومونس باغ. كومونس هي يبدا. باش كيبدا اصلا لو تايور؟ سهله. كياخذ هي نيت مكتوبه هنا لو تايور prend les mesures du client. Donc le tailleur commence par prendre les mesures du client. اولا كياخذ القياسات. ensuite il réalise. ومن بعد شنو كيدير؟ ensuite il réalise la coupe de tissu يعني كيقاد الثوب. الثوب بعدا تيقطعو. من بعد enfin il passe à la couture des vêtements. Voilà. اصلا هذه الا جمعنا غنحصلوا على باراغراف. ثم نمشيو ل7. entoure la phrase qui correspond au dessin et recopie-la. دونك عندنا 3 phrases وعندنا لو ديسان. ها هو لو ديسان الرسم. غنشوفوا هنا شنو اللي صحيحه مناسبه للرسم، غادي ندوروا عليها ونعاودوا نكتبوها هنايا. صافي غتعاودوا تكتبوها هنا. je vais lire les phrases. Le cultivateur cultive la terre. Le tailleur coupe le tissu. Le médecin est à l'hôpital.
Le cultivateur cultive la terre. Le tailleur coupe le tissu. Le médecin est à l'hôpital. أنا قريتهم لكم باش نتوما تعرفوا تقراوهم. شكون فيهم اللي مناسبة لو ديسان؟ Très bien. Le tailleur coupe le tissu. Le tailleur coupe le tissu. Très bien. غتعاودوا تكتبوها هنا صافي، كاينه واحد النقطة غادي نعاودوا نكتبوا فيها هاد لا فراز. مطلوب منا اننا نكتبوها. من بعد غادي نمشيو لي زوطخ كيسيون. Entoure le mot qui est correct. اشنو عندنا؟ le, la, les. Client essaye le vêtement. Le la li نفسها كتعاود. Cliente est pressée. Tailleur s'habille. هنا عندنا le mot client. le, la, les. Client هو masculin يعني مذكر masculin. اش غنقولوا ليه؟ لو كليون. وهنا كاينه كليون باش نسهل عليكم، كاينه هنا كليون وهنا كليونت. كليونت فيمينا دونك هي غنديروا ليها لا، وكليون غنديروا ليه لو. طيور عندهم اس، عنده اس. هذه كلمه اس. ديما الكلمه اللي عندها اس حتى الكلمه اللي قبل منها تيكون عندها اس. دونك تنظن صافي غتكونوا. دونك لو طيور هذه هي اللي صحيحه ندوروا عليها. من بعد لا كليونت هي اللي صحيحه حنا ندوروا عليها. ومن بعد لي طيور سون ابي. دونك لانه هذه ماسكولين هذه فيمينين هذه بلوريال. بلوريال تيكون عنده اس يعني حتى هاد لي او دي كيكون عندهم اس. مي سي مو اون اوردر بور ايكرير دو فراز. دونك عندنا دو فراز خصنا نكتبوهم هنايا، وعندنا كلمات ديالهم ها هما اون دي زوردر مخربقين خصنا نعاودو نرتبوهم. دي فيتمون كري prêt à porter le tailleur. يلا نصاوبوا هاد لا فراز هادي اش غتكون في الاولى. ديما الكلمه الاولى تكون فيها الماجيسكول كيكون الحرف ديالها مكتوب كبير، والاخيره تكون عندها البوان. يلا نسهل عليكم هادي بعدا يعني نكتب انايا. لو تايور هي الاولى حيت عندها الماجيسكول الحرف الاول تيكون كبير. لو تايور كري دي فيتمون بري ا بورتي عندها البوان. اخر حاجه تكون عندها النقطه لانه لا فراز كتسالي بالنقطه. هذه من جهه. من جهه اخرى ان هاد لا فراز راه كاينه في لو تكست صافي، يعني ما جبتهاش من راه كاينه في لو تكست. الا رديت البال مزيان لو تكست غنلقاه. دونك شوازي ماتيريال سون il. فوالا بحال ما ديما. دونك هذه خلاص غتكون في الاخير. il غتكون في الاول حيت هي عندها الماجيسكول. il choisit son matériel اصلا كاينه في لو تكست. فوالا كانوا هادو هما لي زيكزيرسيس تاع هاد لاباج هادي. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا منهم، ونقول لكم او revoir ان شاء الله نتلاقاو في حصه جديده. une autre séance. au revoir.